مساء النور عليكم متتبعين متتبعات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي الحبيب تكونوا على خير وبخير. تلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال واحسن الظروف. كيف ما ديما البنات نبداو كلامنا بالصلاة والسلام على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اليوم فيديو جديد ونهار جديد، والحمد لله يا ربي الحبيب اللي عطانا هاد الروا، يعني الشتا يعني فزقات شوية الدنيا وحيدت الغبرة، الحمد لله يا ربي الحبيب على كل حال. وهنايا البنات بديت معكم الفيديو الصراحة من العشية، يعني هكذاك باقي كانت شي 3 هكذاك. مهم هاد ان شاء الله هاد الروتين هذا غادي يكون ان شاء الله روتين مسائي، ونتمنى يعجبكم. واللي وصل معايا حتى هنا وعجبو الفيديو ما ينساش يبارطاجيه مع الاهل والاصدقاء والاحباب، وتخليو لي ديك الكومونتيرات ديالكم مزيونين، وتبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء والاحباب. هنايا البنات شكون اللي في حالي الصراحة الله ما كيحملش يطوي الحوايج والله يا البنات غادي نقول لكم غير كان كيف ما شفتوا معايا كنطوي وصافي، كنكور كيف ما كنقولوا، كور كور وعطي العور صافي. الصراحة ما كيعجبنيش نطوي الحوايج. مهم ان شاء الله غادي نتقاسم معكم هاد العشية هادي. مهم ان شاء الله هاد الهوا البنات مع هاد الشتا تبارك الله طاحت عنا الشتا والضبابه وواحد البرودة يا البنات. قلت علاش لا نوض انا وين غادي نعمل الحريره. الصراحة الله شحال هذه البنات ما عملت هكذا الحريره، فقلت هذا هو الوقت المناسب. هنايا الصراحة الله كنطوي الحوايج هنايا في هذا الاتجاه هذا في راس كاين العيب ما خرجوش يا البنات، الزنقة البرودة والشتا ما يعني ما مشاو حتى شي موطع صافي. وحنحيد هنايا هاد الحوايج صافي. الصراحة كنجيبهم كنزلهم هنايا في المقعد صافي، ما باش كنطويهم. اما الا دخلتهم هكذاك للبيت صافي خليتهم كيقوار عليا هكذا التصبينه مورا التصبينه حتى كنقور، يعني الصراحة الله 2 تصبينات 3 التصبينات عاد كنطويهم البنات. والله الا صراحة الله ما كيعجبني يعني هذاك نطوي هكذا الحوايج صافي. هادشي اللي كاين البنات، ونتمنى يعجبكم الفيديو، كنتمنى يكون شوية تفاعل. صراحة الله يعني التفاعل كيكون وقت الصراحة الله، يعني ملي كنبقى نصور هكذا وكننزل هكذا الفيديو كاين ما كتكونش كاينه المشاهدة، يعني كتكون واحد الملل واحد هذاك. المهم غادي صورت لكم واحد القطة البنات، ها نتوما معايا. هانتوما البنات صبحت واحد الضبابه والشتا تبارك الله، هانتوما باقا كتفطر الضبابه، هانتوما كيبان حتى شي حاجة نوروات هكذا الدنيا. باقي كيطيح هكذا الشتا، ها قدامي هي تاع الصبح. صافي البنات هنا دوز باش نوجد هكذا الحريره، الرده كطيب عاد نرجع البنات نشوف شغل اخر. هنايا صافي، هنايا من بعد ما قشرت هنايا واحد البصله هانتوما كتشوفوا مقاتله معها صراحة الله البنات، ما عنديش هكذا ال hachoir باش نطحنها هكذا الصراحة، وعكست نطحنها هكذا في مولينيكس وصافي. غادي نحكها هكذا غير في الحكاكه. صراحة بغيت نشري ديك ال hachoir وما عرفتش يا البنات فين غادي نشريها. المهم عملت هنايا شد العطيمات كانوا عندي هنايا البنات، عندي مطيشه هكذا مطحونه صافي، وعندي هنايا الحميص. الصراحة الله انا كنفزقو كنفسخو هكذا ما كيعجبنيش بالقشره ديالو صافي. وهنايا عندي القزبر والمعدنوس والكرافس، اغلبية البنات كنعمل المعدنوس والكرافس بزاف، القزبر كنعمل غير شي شوية صافي. هنايا عملت غادي نعمل هنايا ضامه البنه، يعني دكنور وحده السمن صافي. وغادي نعمل البنات بالنسبة للعطريه راه كلشي البنات كيعرف يعمل هذاك. المهم كنشارك معكم وصافي اليوميات ديالي صافي. هنايا عملت البنات الملح، عملت هنايا الزيت، هنايا غادي نعمل العطريه، غادي نعمل عملت اليبزار، عملت القرفه، غادي نعمل السكنجبير، غادي نعمل البنات القرفه وشوية هكذا التحميره. صافي الصراحة الله هاد الحريره هادي عملت لها شي، يعني ما غاديش نعمل لها الصلصه، وجات واعرة البنات، يعني مركز الطماطم كنظن فهمتوني صراحة. وجات حامرة بهذيك الصلصه اللي كان مطيشه، يعني ديك المطيشه حامرة ديك الطويلة البنات اللي كتجي خاصة بالحريره. صراحة هذيك هما اللي كيستعملوا في ديك الصلصه. صافي البنات، ومن بعد ما تعرقت لي الحريره ديالي غادي نشدها ونخليها طيب على خاطرها. هانتوما صراحة مع هاد الربو البنات ما كيبان حتى شي حاجة. صافي من بعد ما عرقتها كيف ما قلت لكم مرقتها، وغادي نشد عليها وغادي نخليها هكذا حتى طيب على خاطرها. ودوزت هنايا البنات الصراحة الله ما نكذبش عليكم، عندي ديك الطراسه معريه، يعني فهمتي كي ملي كيطيح الشتا البنات كلشي كيطخلوا لي عيال، خصوصا الا كانوا وليداتي هكذا كيلعبوا تما، راه التشخاطن كاملة كتدخل لين الدار. والله الا دابا قلت غادي ندوز هكذا واحد التجفيفه خفيفة وظريفه. صافي وهنا دوزت الصراحة الله، نتوما كتشوفوا الشتا، يعني ملي كيكون الريح الشتا كيدخل لين داخل. دابا ان شاء الله كنقول ان شاء الله يا البنات، المهم مع الوقت غادي نشد ان شاء الله، وغادي نخرج من هنايا الكوزينة. وفين هي عندي الكوزينة غادي ان شاء الله غادي نعمل البيت دولادي. وكنشكر كاع المتتبعين اللي كيخليو لي الصراحة الله الاراء ديالهم، كنشكرهم بزاف. صراحة الطراسه ما كنستافد منها حتى بشي حاجة من غير البنات، كنشر فيها هكذا الحوايج في الشتوى، وفي السخانه هكذا كنجلسوا فيها قليل. صافي هذه هي هذاك. في الشتوى الصراحة كتكرفص لي الدنيا هكذا، والتشخاطن كاملة كتدخل لين الدار. خصك دائما البنات تكرط، دائما كنعمل واحد الجفاف كبير هكذا قدام الباب باش اللي كيدخل يعني كيمسح رجلو، خصوصا حنا البنات ساكنين هكذا في البادية، في عندنا التراب عندنا الغايص، يعني ماشي بحال المدينة. كنظن فهمتوني. صافي كبيت هنايا الماء وشطبت هكذا بالكراطه، المهم راكم عارفين الحالة. صافي هانتوما كتشوفوا داك التراب اللي كيدخل الصراحة الله، ومع العيال والدخول والخروج، يعني ضروري كيف ما قلت لكم حنايا يعني ماشي في مدينة، يعني في الشوارع مصلوحين وهذاك، لا حنايا ساكنين في الجبل، يعني الغايص والتراب ومهم بزاف د الحاجات. صافي فكبيت فيها هكذا الماء وشطبت غير بالشطابه، وكررت هكذا بالكراطه باش كتبقى لي هكذا شوية الدنيا. والصراحة واخا جففت البنات والو عاود رجعت كيف ما هي. دابا انا كنعمل معكم المونتاج رجعت كيف ما هي، يعني ديك الشتا كامل كيطيح وكتغيص هكذا الدنيا. المهم الحمد لله غير اللي رحمنا ربي الحمد لله، ماشي مشكل التجفيف عاون نجفو راهم. هذه هي الحالة د المراة في الدار، يعني ضروري من الشغل ما كاينش شي حاجة يعني هكذا من غير الشغل، فالحمد لله على كل حال. صافي هنايا هاد الجهة هادي الصراحة الله كانت عندي مغلوقه البنات، كنشدها ما كنكبش فيها الماء، كنكب غير في الجهة اخرى. دابا ملي طاح الشتا غادي كنفتح الصراحة هاد الجهة هادي كتكب لي الماء يعني على الطراسه هكذا د العكوزه ديالي، ما كنبغيش يعني نفتحها دائما، فكنفتح غير اخرى ملي ما كتكبش الطراسه. صافي البنات وهنا فتحت على الحريره ديالي ومرقتها، يعني جات هي هذيك يا سلام الصراحة، جات واحد الحريره اش غادي نقول لكم البنات، يعني تمنيتكم كاملين تكونوا معايا والحمد لله. مرحبا باي واحد جا عندي مرحبا به. صافي هنايا البنات من بعد ما هذاك غسلت ديك الشعرية ولا الفداوش كل واحد شنو كيسميهم، غسلتهم ونقيتهم مزيان وغسلتهم وعملتهم هكذا في الطنجره. صافي ومن بعد البنات غادي ندورها mais طيبوا لي هكذا شوية نص طيبة. عندي هادو الغلاطين البنات ماشي ديك الشعرية د السفه، لا هادو غلاطين. صافي وعملت هنايا دورت هاد خلطت الطحين والماء، يعني كاين اللي كيدورها بالخميره، انا الصراحة الله ما كتعجبنيش الحريره مدورة هكذا بالخميره. صافي عملت غير الطحين والماء وخلطتهم مزيان في هاد القرعة. صافي وكنحرك هكذا وكندور الحريره ديالي مزيان على حسب، كنحصل حتى على حسب الختوريه اللي بغيت انا. صافي البنات ها نتوما كيفاش جات. الصراحة ما كتعجبنيش عاود تكون ثقيلة بزاف، حيت هي كل ما كتبرد كتزيد البنات يعني تتقال. صافي ونخليها تتغلي وطيب على خاطرها وطيب لي ديك الفداوش. هنا عملت البنات البيضات يتسلقوا. صافي وهنا خلطت واحد البيضة البنات غادي ندور حتى هي. بها الحريره. يعني الصراحة كتجي الحريره مدورة بالبيضات كتجي غزاله. جربوا هاد الطريقة الصراحة الله انا كتعجبنا. الشماليين معروفين كيدوروا الحريره بالبيضات. هانتوما كي جات غزاله. وسمحوا لي البنات الا شهيتكم، حقكم في الجنة. صافي هنايا طابت البنات، غادي نطفي عليها ونستنى حتى غادي يطيبوا ان شاء الله البيضات ديالي هكذا. وهنايا كتعنايا البنات واحد البرودة اش غادي نقول لكم، ما تقدرش تخرج هكذا، تخرج راسك من الطراسه مع حاشاكم وعزكم الله. عندي الدوج على برا، يعني كتعكس تمشي، والله ما كتقدر يعني تمشي. صافي هنايا طابوا البنات البيضات ديالي، عملتهم هكذا يعني في الماء هكذا باردين باش يبغيو يتسلقوا لي. الصراحة مع البيضات كيكونوا باقيين جديدين ما كيبغيوش الصراحة الله يتقشروا. ونسيت البنات واحد الطريقة كنت كنعمل معاهم واحد شوية هكذا د الملحة فكتزلهم ديك القشرة ديالهم. صافي وهنايا غادي نقسمهم. المهم كنت غادي نعمل لهم البنات واحد البيتزا اولا شي حاجة هكذا، فما بغاو حتى شي حاجة، قال لك ما خصنا حتى شي حاجة، عملنا غير بيضات مسلوق والحريره صافي وشوية د الشباكيه، هادشي اللي يبغاو. صافي ما بغيتش نهدك عليهم. فالبيتزا يكون يلا عملتها لهم ماشي بزاف باش عدلتها لهم. صافي وهنايا الشباكيه ديالي. صافي وكل نهار البنات والنهار ديالو الصراحة ما كانش عندي هنايا التمر. صافي والحريره ديالي كتجي على هذا الشكل، الصراحة جات غزاله. صافي واللهم ادمها نعمه يا ربي الحبيب واحفظها من الزوال. المهم كلها البنات الخير ديالو في الدار ديالو. فقط كنشارك معكم اليوميات ديالي، كنتمنى تعجبكم وتبارطاجيوها مع الاحباب والاصدقاء. وهنايا هانتوما غرفت الحريره ديالي، صراحة جات غزاله. وسمحوا لي البنات الا شاهدتكم، حقكم في الجنة. هانتوما وبيضات مسلوق. المهم كل نهار البنات والنهار ديالو. هنا كنكون وصلت معكم لنهاية الفيديو، كنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو.